نوافذ في هذا العدد مفتوحة على مصراعيها على عالم الموسيقى والعزف. الموسيقى كما تتذوقها وتتخيلها وتعيش معها آية سماتي، والعزف كما توحي لها النوتة. دخلت هوني وانا عمري 7 سنين هكاكا، 7 سنين ونص. كانت حاجة اللي أبهرتني كي دخلت. شفت كونسيرفاتوار كبير، شفت برشا موسيقى. دوما تدخل تبدا تسمع في الموسيقى من جهات الكل. كانت الحاجة الوحيدة اللي نمشي مرة في الجمعة ولا مرتين في الجمعة اللي تفرهدني. نجي هوني نشوف برشا عباد أخرين وجوه أخرين، نشوف نسمع موسيقى اللي تنجم تصورها الكل عربية، معناتها كلاسيكية، جاز، بلوز، حتى نتلموا مع بعضنا الناس الكل. دونك كانت لي حاجة كيما فرابي، واللي هي خلتني اني ديما نحب نقعد هون، ديما نحب نجي هون، ديما نحب نحضر هوني. على خاطر حاجة قريبت لي اللي انا عشت معاها من اللي انا صغيرة، اللي تعديت لادوليسونس، اللي توا انكور جون معناتها، وعشت معاها مع العباد اللي كبروا معاها اكسيتيرا. بديت معناتها نعزف وانا عمري 5 سنين ونص. قريت عام دون ان كونسيرفاتوار بريفي، ومن بعد سنة با مارشي خاطر انا نسأل برشا ونحب نقدم اكثر، وديما نلوج في حاجة زايدة، ديما اللي يعطيني نحفظ في ساعة اكسيتيرا. وحسيت روحي مانيش قاعدة نقدم، دونك جيت فاست الكونسيرفاتوار ناسيونال. دخلت في الكونسيرفاتوار ناسيونال، تقرا عام سولفيج من الاول. سي معناتها السولفيج اي لانسترومون دو كورسوس، معناتها يمشيو كل واحد في جهه. معناتها عملت تخصصت موسيقى عربيه، وخذيت دبلوم موسيقى عربيه 2017 عام سنه. والبيانو ناخذ الدبلوم بعد 12 سنه. دونك انا تو جو سي اون 10e اني دو بيانو. قعدت كل عام نعديو في اخر العام معناتها ان اكزامان حتى لتو. اول مره انا جي توشي ان بيانو عمري 5 سنين ونص هكاكا، 5 سنين. C'était chez une amie de ma mère. Le piano était désaccordé, c'était un vieux piano قديم برشا وديزاكوردي. ونذكر j'étais curieuse، أنا ديما curieuse. donc كي نزلت على لاتوش c'était un ré، je me rappelle. كي نزلت على لاتوش لو روتور اللي رجع لي، معناتها لو سون اللي رجع لي سما معناتها عمل لي هكايا، il m'a frappé. c'était معناتها une relation، معناتها تحس une continuité، تحس un moment peut-être magique، واللي هو سطر لي برشا حاجات من بعد اللي هي donc le moment avec il m'a marqué pour toujours d'ailleurs. نذكر شنو لابس، نذكر absolument tout. c'est un moment magique اللي معناتها تحس اللي وقتها كي مسيتو تحس اللي سي ما عادش نبعد على الحاجه هذه. البيانو نورمالمون سي 12 ans، معناتها تعمل 12 سنه pour pouvoir معناتها passer ton diplôme de piano. انا عملت 10 سنين، معناتها سنه العاشر. بوتيتر نكمل معناتها بعد ال 12 سنه هذوكم بيان ايفيدامون نحب نكمل الدبلوم تاعي، نحب نكمل البيانو تاعي. والبلاصه هذيا امبوسيبل باش نجم نبعد عليه، ولا امبوسيبل باش نجم نخرج منها، ولا حاجه فيا انا. لي مور ils ont porté les pièces اللي عزفتهم، الشبابك وقت اللي شتي، وقت اللي برد، وقت اللي صيف، وقت اللي tout ce que tu veux عشت فيه. دونك بالنسبه ليا البلاصه هذيا نكبر حتى عمري 50 60 سنه، جيسبر ديما تبقى هكايا. اما حتى عمري 50 60 سنه 70 سنه كي باش نرجع هوني باش نحس نفس بوتيتر، باش نحس ديما حاجه اللي تشدني للبلاصه هذيا، حاجه اللي امبوسيبل باش تنجم تتنحى. كيما ما نعرفش، كيما انت عشت في اي، كيما واحد عاش في داره كي ريبريزونت حاجه بور لوي، كيما حاجه ان ايشاباتوار. معناتها نجي هوني نبعد على كل شيء، نبعد على برشا حاجات، ونحكي مع عباد على حاجات اخرى اون دور من القرايه، اون دور من لا في كوتيديان. معناتها نحكيو على حاجه اخرى اللي هي لا ميوزيك. سي كيكو شوز دابسورد، معناتها كي تجي تشوف ما نجمش نقول لك شنو ولا نوت، معناتها سي كيكو شوز
دابسورد معناتها ما تنجمش نشدها لا نوت حاجه اللي معناتها كي te marque اللي ça te touche. أنا ديما نقول الموسيقى سي كيلكو شوز دانتمبوريل معناتها الموسيقى ماهيش حاجة تري بريسيز تري اكزاكت تري تمبوريل في الوقت هذا معناتها أنا نسمع في عباد كتبوا en 1500 معناتها 1500 حتى لو سيكل 2000 اكسيتيرا وحاجة كي نسمعها نقول كيفاه واحد نجم يكتبها عنده ترى قديه وأنا توا كي نسمعها معناتها تلصق معاها لو سونتيمون دو مومون وقتها وتنجم تسمعها بعد غدوة تنجم تسمعها بعد ديما كيما قلت انت ديما باش تعاود ترجعك لو مومون هذاك ديما باش ترجعك اي نون با معناتها ترجع لك لو سونتيمون خاطر ترجع لك حاجه ما تنجمش تقولها معناتها ترجع لك حاجات اللي انت حسيتهم ما تنجمش تقولهم.
استدعانا إذن للصعود إلى عالم الموسيقى الكلاسيكية الغربية مع عمالقة ومواهب فذة تخلدت أسمائهم عبر الزمن. السالة هذيا سي لا سال 1 أول صالة في الكونسرفاتوار. هذيا الصالة ديما نعديو فيها لي زيكزامان دو بيانو. دونك الصالة هذيا فيها برشا، نحس ديما فيها برشا ستريس، والبيانو هذيا ديما نعدي عليه نحس ديما فيه برشا ستريس. أما سي اون سال معناتها اللي أول سال دخلت لها في الكونسرفاتوار، أول سال عزفت فيها في الكونسرفاتوار. دونك سي ان سونتيمون ميتيجي entre العوام اللي عديتهم وقت اللي نبدا باش نعدي اكسيتيرا. جو سوي ان بتي بو ستريسي وفما جوري برشا يبداو قاعدين يشوفوا فيك اكسيتيرا. اي انتر لو سونتيمون معناتها دو فاميلياريتي اللي نعيشها مع لا سال 1 هذايا، سورتو السال هذايا معناتها كلها دي كومبوزيتور يغزقوا لي مشيت الكل. فما دي كومبوزيتور نحسهم اقرب لي، نحب لي كومبوزيتور الكل. معناتها ما نجمش نختار كومبوزيتور نقول هذا نحبو على الاخر معناتها جو كو سا. اما باش نقول بلو معناتها جينيرالمون قريبه اكثر لي كومبوزيتور دو ليبوك رومانتيك. معناتها تو سكي شوبان على خاطر عزفت له برشا، عزفت له لي فالس، اون بولونيز، فانتازي امبرومبتو، اون ايتود. دونك نحسو اقرب لي اللي نفهمو كيما انا مي ما يشبهليش برشا اما نفهمو. الموسيقى ما تنجمش تقول نعمل الموسيقى اذا ما تنجمش، اذا تو ني با دودون، اذا ما تحسش حاجات. فما عباد تشوف دي كولور، فما عباد تشوف تصاور، فما عباد نحسها الموسيقى حتى لاخر صوابعي، معناتها نحسها منوني. سي دي مومون معناتها اكستراوردينير. ما نعرفش انا مثلا دون لا فانتازي امبرومبتو دو شوبان، مثلا لا بارتي هذه انا كي يسالوني يقولوا لي تو جو لي نوت، اي سي بون جو جو لي نوت. اما انا مثلا جو فوا سا كيما انا في غابه وفما أشجار وفما الأوراق وفما لو فون كي باس. tu as ce par exemple la partie de معناتها بعد là tu es en liberté. معناتها كيف تنجم تعزف حاجة، كيف تنجم تعزف حاجة tu te sens pas libre. تحس روحك انا نحس روحي في حصان ونجري معناتها دون سيت فوري اللي جو لا فوا جو فوا معناتها لا رويل هكايا في الفوري وانا قاعده نجري وشعري التالي معناتها تو فوا. حاجه كي تونت ce mouvement là que c'est ça je vois معناتها les choses هكا معناتها la partie ما نعرفش انا cette pièce là la fantaisie impromptue هي ثاني بيس سمعتها في حياتي. بون اول وحده لترا إليز ريبيتو bien évidemment. وقتها نذكر ماما ما عشتي ان بتي بيانو اللي يتحل وتبدا لترا إليز تعاود. دونك هذيك اول حكايه سمعتها. ثاني حكايه سيتي لا فانتازي امبرومبتو دو شوبان وانا عمري 6 سنين. نذكر وقتها انا جي ان بيانو الكتريك وفي البيانو الكتريك في ملي مساجين سيتي لا فانتازي امبرومبتو. Ça m'a intriguée. Je me suis dit زعما نهار نعزف هذايا
سي فور سي كرو معناتها زعما باش تخلط وقعد بتاتر قعد ديما معايا نهار اللي البروف تاعي قالت لي tu veux jouer la fantaisie impromptue قلت لها ça m'a choqué قلت لها je vais te répondre غدوه tu arrives à faire ce que tu veux معناتها مش تقول نحب نطلع كذا ولا نحب j'arrive à faire حاجه هذيك اما par chance او que je vais travailler وقت اللي ça me plaît وقت اللي je suis bien non ça marche pas comme ça معناتها باش نجم تعزف une partition etc. il y a le côté اللي كنا نحكيو عليه la musique ça te porte c'est l'âme c'est tout ce que tu veux اما il y a beaucoup de travail معناتها le travail très technique le travail très pénible le travail de note par note, par note, par note, parce que quand tu vas jouer, par exemple, les doigts ne vont pas marcher direct. Tu vas jouer lentement, tu vas partir chaque note. وما لازمكش تفلت مش نقول اليوم خاطر نروح 6 ونقرا ايتود ونروح بعد من الايتود نروح 9 نتاع الليل ولازمني غدوه عندي سيري نتاع مات اني مش باش نعزف نو بعد ما نعدي هذاك الكل tu te mets à travailler même si c'est pénible الموسيقى فيها خدمه فيها وقت اللي ما تحبش تخدم اما لازمك تخدم معناتها فيها كي تحط بارتيسيون تقول لازمني الجمعه هذيا نكمل بارتيسيون لازمك تكملها زيد على الاستماع إلى كل أنواع الموسيقى والعزف والتدرب اليومي على البيانو الكتب بيصيروا كذلك انتباه آية وينميوا لها خيالها ويثريوا لها أفكارها وعالمها الخاص. من الكتاب المقترحين كازو إيشيغورو المتحصل على جائزة نوبل للأداب 2017. auprès de moi toujours هذا كتاب هو كتاب نتاع ما قريته المرة الأولانية ما فهمت منه حتى شيء وخليته على جنب عاودت قريته زاد كيف ما ماركي خاطرها ليستوار من الاول ما فهمتهاش الحكايه ومن بعد لازمك تدخل بين لاستو وتفهم الحكايه و سي دي بيرسوناج لا ريلاسيون انتر لي بيرسوناج هو اللي خلاني زاد يشدني برشا في الكتاب هذايا Minuit sur les jeux c'est un livre que j'ai découvert bizarre sur internet où j'ai passé la commande وشريته زاد كيف خلاني نخمم في برشا حاجات وبدا بالجمله ذي on m'a appris à regarder à écouter et comme depuis le lycée j'ai un souci d'excellence je regarde et j'écoute excellemment même l'isère viennent de là الكتب هذوما اللي خلاوني معناتها je pense sérieusement aux choses هو نتاع إلين غريمو en fait هي c'est une pianiste في الأصل وانا j'étais curieuse خاطرها من احسن لي بيانيست اللي عندي من لي انتربريت دونك جو مو سوي دي خلينا نقرا كتابها c'était une découverte elle écrit des mots d'une beauté le fait les phrases ياسر مزيانين اليف شفق لي نوار اليف شفق تعرفت عليها كيف باغ كوريوزيتي نمشي برشا المكتبه كل جمعه بريسك pour voir معناتها هكا الكتب جدد اكسيتيرا تحت الكتاب صوفي مون امور قريته ça m'a plu sa plume عجبتني على الاخر دونك قريت لها صوفي مون امور كتاب عجبني بالكدا ومن بعد قريت لي نوار c'est un livre qui m'a marqué زاده en dehors معناتها من الكتيبه المزيانه برشا l'histoire اللي حطتها ياسر une idée simple l'idée اللي بدت بها simple je dirais même d'enfant le fait de créer des petites demoiselles miniatures في مخها qui représentent par exemple l'intello l'ego Miss Volupté وهذوما كل قاعدين يعيشوا في مخها et ils vivent معناتها ساعات ils font la guerre etc. Donc c'est un livre les propos اللي جبتهم ياسر خلوني نخمم surtout اللي هي البيرسوناج c'est un écrivain تكتب و elle pose des questions sur
la société. Est-ce que je peux avoir un enfant alors que je fais un métier d'art? Le métier d'art, ça te prend, معناتها ياخذ لك وقتك برشا حاجه اللي ما تنجمش تنحيها، حاجه اللي تشدك. دونك هذا زاد كتاب كيما ماركي. فما زاد الكتب الاخرين اللي هما خلوني جو ميفاد، اللي هما فما سيلو. C'est un livre comme un film. D'ailleurs, je refuse de voir le film en film. خاطر تخيلته كيما انا ونحب نقعد نتخيلته كيما انا. كتاب من الاول ما بداش يمشي بالزربه. من الاول جو مسوي دي ما فهمتوش، ومن بعد من كوم ان ديكليك وعجبني على الاخر، خاطر تخيلته في مخي كوم ان فيلم كوم ان سيناريو، وكل ما نقرا نحس روحي معاهم عايشه معاهم. دونك هذايا. واخر كتاب هو كتاب الكاتبه التونسيه خولة حسني، لو كوشمار دو باتيسكاف. هذايا خديته خاطر فما حد قال لي اقراه. دونك جيتي سوربريز معناتها كيفاه معناتها كاتبه تونسيه، السسبانس اللي فيه اللي خلاني نقراه في ميم با 2-3 جور. معناتها تف قريته، وفما دي بارتي اللي قريتهم وعاودت قريتهم سي دي فراز اللي هما. دونك نستنى في الكتب اللي خارجين بويسكو هي سي اون تريلوجي. دونك فوالا. الكتابة الأدبية كالكتابة الموسيقية ما تكتمل كان بالمشاركة في لحظات توحد مع الفن في أجمل وأسمى تجلياته ومعانيه.